اليوم حعلمكم اني واختي طريقة عمل التمن جزر بالطريقة البغدادية الاصلية. طبعا تعلمناها من بيبيتي الله يرحمها. ما احكي لكم ريحة الدارسين واللحم المحموس بكل اكلة عراقية، اهم محتوى عندنا اللحم.